ክርስቶስ ሰብ ጥራዩ ኣብዝብል በጽሕኒ ክርስቶስ ስጋ ለቢሱ በመንገድ ማርያም መስመጸ በመንፈስ ቅዱስ ተጠኒሱ መስተወልደ አበር ዘይብሉ ኃጢአት ዘይብሉ ስለዚህ ሰብ ክርስቶስ ጥራዩ ቃል ስጋ ሆነ እንዲል ተቃል እንታይ ዲዩ ቃል በመጀመርታ ነበረ ተቃል አብ አምላክ ነበረ ተቃልውን አምላክ ነበረ እዚ ካብ መጀመርታ አብ አምላክ ነበረ ኩሉ ብኡ ሆነ ካብቲ ዝኾነ ዘበለ ድማ ብዘይ ብኡ ዝኾነ የልቦን ኢሉ ኢየሱስ አምላክ ኢየሱስ ፈጣሪ ምዃኑ ኣብ ወንጌል ዮሐንስ ምዕራፍ 1 ካብ 1 እስከ 4 ተዛሪቡ دحار أو قصر 14 تقال سجا خونه تقال سجا خونه خبر كلس تقال سناب سجا تلويت مالدي عمس أنيا عم ببندو كبرت دما كم كبري نايت حدا ودنا بورينا كايلو ود أملاخ بشم يسوع كريستوس أملاخ ود أملاخ يسوع كريستوس فتصوم سب فتصوم أملاخ ناي بوتا لو تيجرو كاب سماي كبرت حديقو قرمان كبرن تخليل زنبره بمنقد سقا مسيس عب قربع سقا لكعتنا يبولي كدان بيت مقدس مسيسر حل يزباله على خطريقه خلقها على باتاتو بقربة تسرحي بس أقرد إل تسرحي كتريقه زي صبو وش انت أتخاقن سعدا ناب تقدس انت أتخاقن كبرك زي أبير قرما أملاخ تاي مالتي مقارجا قدت كله يسوس تفتس أمام سبالة مقارجة بيت مقدس أبكل تترتير تاي مالتي أتي كبر جزء أبير كيتري كويلكم زنبرة حجنا بكبر أتو إزبل زلوا دهرت مقارجة خبر جزء أبير قرماك جزء أبير برهانك جزء أبير إزلوا ناب كبر أتو ناب كبر خأتونا سمعت إبراهيم معرف كلته كابشي عتقص 10 سنة دمبو أمره تليكا إبراهيم معرف كلته بكابو نتذهب كان خبر هاب كوام كايلو وانجيل يوحنس 10 شوعات كاب 10 حدن كسا 10 4 نسكن ببو ناب كبر خأتونا كبراتي قالت عندي وانجيل ماتيوس 10 شوعات أبلوك أساش عين معرف ناب تخرن كسل مسكده بقصبة هايتنا وطن قرمان كبرن هايتنا تخويني زلتا حامس أني كبرته دما كم كبري نايت حدا ودي نبوري أنا من يوحنس 3 اللي وسيدو بطرس يوحنس يعقوب ريو كلاي ملوخت بطرس كي نعرف حدا أبتقولون قرما أبتقدس كرن كبرته كلوات رينا أيينا كابك زي أبير كان دقنا بو سمر كفتو ودايز بالسمعنا يلو مسخكر أملاخ زرعي ولا حدا لاني لو خاشعو وانجيل يوحنس معرف حدا قصر 10 شمال اتا اب حقفو ود زلو اب حقفو يزل حدا ود غنا نسو اغهدو غلصو تنا عايز رأي نبو رأي وشو وانجيل يوحنس 10 4 فقد 10 حياونتو فقرو لوحاتو تمهرتو ايرانا يسوع كريستوس املاخ ايكون مطافافي سبطرايو بنبراتو 5 كوين سلت رغبت حتى بلي نتمع على أملاخ مخانو خم من زعك يرأي أنت مسأس توردتنيا أتوردتنيا تخبر قويتا فيليب معرف كنته كابش ديستركس 10 حدا نسو ملكعت زير أملاخ كنسو مع أملاخ مخانو كم من زعك يرأي فمثلا بنبرته 5 كوين ترخبه كسع مسكال كواد أخم حدا باريا تأززي بمزازو خد حننا نعنا مسيرة تمسس تواردو وردت يابكا توارد كم تنبوز خبرو غيرنا انت زي خبيرنا يسوس وانجيل يوحنس حامشاي معرف كم تنبو غيرهم زخبرو نودين انت خبرو نعو كبري هيوت هابو فردي هابو سمع سلام انت ام 4 وانجيلات تصحيفه سلام انت ام 4 وانجيلات تصحيفه ماتيوس يسوس نغوس ود نغوس مخانو خمسكر وانجيل ماركوس يسوس باريا املاخ كوينو كازاز كم زمصه كمسكر وانجيل لوقاس سب ود سب
كم زخونه كمسكر وانجيل يوحنس أملاخ ورد أملاخ مخانو بخل 4 يقصوا كقصوا لنا وانجيل 4 تصحيف هذا تا يسئلهم صحيفهم عشا دون قرو ماتيوس نقص ورد نقص منقص زلاته نقص لزخونه بتئزاز أنا قنا نابله وهاب حقي صحفات بعال سلطان بتصحف سلطن أنا قنا بلك أي تقتلكم تبع سمعكم أنا قنا حاوز قطع أي تزمخهم تبع سمعكم الله أنا قنا تمني صمت أي تمحالكم تبع سمعكم الله أنا قنا عينك إن عين سنخم تبع سمعكم الله أنا قنا على السلطان أنا قنا أوانجيل يوحنس أملاخنا تخجلس أنا قنا أنا نابون حدينا وا بدار بأمر القتل أنا برهان هوت برهان نحق برهان أنا أثمن قدي أنا أتدقى أنا حق أني أقاسي أنا نحق قندوي أنا تنسأن هوتني أبوي ليلي أنا تنسأن هوتني من كم زيزر 3-4 جزء بدار بقى من قتله أو وانجيل يوحنس سلام تايت صحيح وانجيل يوحنس معرف حمشت وانجيل يوحنس معرف شمونت وانجيل يوحنس معرف 10 بدار بقى من قتله سلام تايت بدار بقى شبكنا سخاء أملاخ سلاز قبر كارسخ أتا صحفنا باب كاتسحت معرف 9 نتعور مسحويه أتا بود أملاخ لو تأمني خايلو بو خامن سن السمني الزاربه كازل يا امني لسجد له سجد زغبل مني نغزابير املاح كاسجد نعود ما بين تجزائلو ابلو قاس معرف 4 ويا ماتيوس معرف 4 كلتي معرف 4 نغزا شيطان سجد له يمسولو نغزابير املاح كاسجد نعود ما بين تجزا ما سجد زغبل عمصنيا مالتو كاي سمع مدانا غري